السلام عليكم. كيف أصبحتم طلابي طلاب مدارس أكاديمية القصور للتميز؟ اليوم يا طلابي المميزين طلاب الصف الأول سنشرح وسنعيد شرح قواعد التحليل الصوتي. قواعد التحليل الصوتي سأعيد بعض القواعد لكم لأثبتها في فهمكم وعقلكم إن شاء الله. ونبدأ باليوم. ما اليوم يا أول؟ اليوم الاثنين. الاثنين. اللام عليها سكون، إذن هي لام قمرية. والتاريخ اليوم هو اليوم 12 من شهر 10 من سنة 2020. القاعدة الأولى من قواعد التحليل الصوتي هي قاعدة حروف المد الطويل. حروف المد الطويل هي أو إي. اتفقنا؟ سواء جاءت ممدودة أم مقصورة، سواء جاءت ياء في بداية الكلمة، في بداية الكلمة لا طبعا، حروف المد لا تأتي في بداية الكلمة. إذا جاء حرف الإي في بداية الكلمة فهو حرف عادي، لا نعتبره حرف مد طويل. اتفقنا؟ أو حرف الآ إذا جاء في بداية الكلمة أو جاءت عليه حركة. حروف المد الطويل إذا جاءت في بداية الكلمة أو جاءت عليها حركة لا تعتبر حروف مد طويل. اتفقنا؟ فقط تأتي في وسط الكلمة أو نهايتها. إذا سواء جاءت الإي بشكلها هذا أم كانت بشكلها هذا، هاي إي مد طويل يكون الحرف مع ما قبله في مربع واحد. الآن اتفقنا أنا وأنتم أن حروف المد الطويل إذا رأت الحروف عزمتها على منسف لذيذ وشهي، تمام، وأخذتها إلى البيت معا. هلأ حرف الإر ماذا يتبعه؟ الآ هو حرف مد طويل، سيذهبون معا إلى بيتهم ليأكلون المنسف. حرف الإم ماذا جاء بعده؟ حرف الإي هو مد طويل، سيذهبون إلى البيت معا ويأكلون المنسف اللذيذ. وتصبح أنا أحلل وأقرأ التحليل كما هو في المربعات. إذا جاء هنا حرف واحد أو حرفان سأقرأهم معا. أوكي؟ رامي. هنا الإس يتبعها في مربع واحد، الإم يتبعها إي، مي. الإك يتبعها الأو من حروف المد الطويل، كوسة. هذه أول قاعدة من قواعد التحليل الصوتي. لننتقل إلى القاعدة الثانية. القاعدة الثانية هي حرف متحرك يتبعه حرف ساكن. حرف متحرك، معنى حرف متحرك اتفقنا أنا وأنتم يا أول أن الحرف المتحرك أي عليه حركة، والحركات هي فتحة ضمة كسرة. حسنا. والحرف الساكن أي عليه سكون مثل هذه، هي دائرة تكون فوق الحرف. هنا إيش وفتحة حرف متحرك، ماذا يتبعه؟ سكون. اتفقنا أن الحرف يكون خائف فتأخذه السكون إلى البيت معا وتصنع له النعنع لتهدي أعصابه، أليس كذلك؟ هكذا اتفقنا أنا وأنتم. إذا الإم ستأخذ الإش إلى البيت وتعمل لها نعنع عشان تهدي أعصابها وتروق، فبتصير مقطع واحد وبضل عندنا صن، بحطها في بيت لحالها. وإم شم. بحاول أقرأها أنا دمج أول مع بعض. شم صن، تنوين ضم، صن شم صن. هنا اكو كسرة قي وإس سكون إس. القي يتبعها إس، حرف متحرك يتبعه حرف ساكن، إذن الحرف يكون خائف، سيذهب إلى البيت مع السكون حتى تعمل له نعنع ويهدي أعصابه. قي وإس قس. تبقى لدينا قس من. أحسنتم يا أول. الإر والفتحة را يتبعها إم وسكون، متحرك يتبعه ساكن، إذن السكون صديقته تأخذه إلى البيت وتعمل له نعنع. أحسنتم. وإم رم زن. إم سكون إم، إس سكون إس، إم سكون
رمز. رمز. أحسنتم. إذن هذه هي أصدقاء الحروف، حروف المد الطويل والسكون، هي فقط من تأخذ الحرف الذي قبلها. الآن القاعدة الثالثة. القاعدة الثالثة هي قاعدة الحرف المتحرك، يعني الذي عليه حركة، فتحة، ضمة، كسرة أو تنوين. إذا تبعه حرف متحرك يكون كل حرف منهم في مربع. هلا اتفقنا أنا وإنتو إنه الحروف المتحركة إذا الحرف أجا عليه حركة وجاء الحرف الذي يتبعه أيضا عليه حركة أخرى بيصير مشكلة بيناتهم وما بيتفقوا مع بعض، فلازم كل واحد فيهم يروح على بيت وإلا بتمشكلوا، بصير بيناتهم مشكلة وطوش كبيرة. تمام؟ فأنا لازم أبعت كل واحد منهم على بيت لحاله. تعالوا نشوف هون. فتح، الإف عليها حركة والإت أيضا عليها حركة، إذا سيذهب كل واحد منهم إلى بيت، لأنه إذا ذهبوا إلى بيت واحد سيحدث بينهم مشكلة. إف وفتحة ف، إت وفتحة ت، والإح وفتحة ح، ف ت ح. أقرأهم كما في التحليل، الحرف مع حركته. هنا الحرف مع ما يتبعه. أحسنتم. فتح، فتح. هنا حرف عليه ضمة كو، سي، را، أحرف متحركة، أحرف متحركة وراء بعضها. إذا جاءت في مربع واحد سيحدث بينهم مشكلة، سأضع كل حرف منهم في مربع كي لا تحدث أي مشكلة. إكو ضمة هنا، سي، را، كو، سي، را، كو، سي، را. إذن أي حرف عليه حركة يتبعه حرف عليه حركة أخرى يكون الحرف هذا في بيت وحده، يكون في بيت وحده. الآن يا أول القاعدة الرابعة من قواعد التحليل الصوتي هي قاعدة الحرف المشدد. الحرف المشدد تعني الحرف الذي عليه شدة، والشدة هكذا شكلها مثل حرف السين لكنها ليس لها أي مادة. الحرف المشدد، الحرف المشدد يا أول اتفقت أنا وأنتم أن الحرف المشدد هو عبارة عن حرفان، هو عبارة عن حرفان. الأول دائما ساكن عليه سكون، دائما يا أول، دائما سأحلل الحرف المشدد إلى حرفان. يعني لو كان اس عليه شدة سيصبح اس واس. الأولى دائما عليها سكون، دائما ماذا عليها؟ سكون. والثاني متحرك، متحرك أي عليه حركة، فتحة، ضمة، كسرة وممكن تنوين. هلا هنا أين الحرف الساكن؟ الإع. الإع علي عفوا أين الحرف المشدد؟ أعتذر منكم. أين الحرف المشدد؟ الإع. الإع عليه شدة وفتحة، الإع سيصبح حرفان. سأضع دائما هيك، أول أنا ما أشوف حرف مشدد دائما سأحلله بسرعة إلى حرفان. الأول عليه سكون والثاني حسب حركة الشدة. ما حركة الشدة هنا؟ فتحة. هنا ستصبح الإع الثانية عليها فتحة، وسأنزل باقي الأحرف من الكلمة. الآن لعب، لعب. الآن سأحللها في المربعات. إذا جاء حرف مشدد لا يجوز أن أحلل الأحرف دغري في المربعات، لا لا لا، لا يجوز، لأننا هكذا سنرتكب خطأ. يجب علي أن أحللها إلى حرفان ثم أحللهم في المربعات. الآن اللا وحدها أم مع الإع؟ منذ قليل أخذنا قاعدة الحرف الساكن، متحرك يتبعه ساكن، إذا معا يكون خائف، يذهبون إلى البيت، يفعلون النعنع، يشربون النعنع. لا لا وإع لا. ع وحدها وليس مع الباء لأنها أحرف متحركة، ستحدث بينهم مشكلة. ع با لعب، لعب. هلا أنا لو بدي أقرأها بدون تحليل، تمام يا أول، بدي أشد على الحرف المشدد وأحط الحركة الموجودة. لا، الحركة الموجودة فتحة. لعب، لعب. هنا أقص، شديت على الحرف الإص وحطيت له ضمة. أقص،
أقص. الحرف المشدد حرف الصاد عليه ضمة. الحرف الصاد سيصبح حرفان، الأول عليه سكون إص وسكون، والثاني إص وضمة. هنا سأكمل باقي الأحرف. الآن سأحلل في المربعات. وحدها، مع الإق أحرف متحركة، والأ هنا ليس مد طويل لأنه جاء في بداية الكلمة وأيضا عليه حركة. الآ وحدها، القو وحدها، مع الإس عليه سكون. أحسنتم، مع الإس. أقص، أقص. رائعون أنتم يا أول.